خاصني اول حاجة نديرها في هادشي كامل هي نوضح معكم بزاف ديال النقاط اللي مشينا غلط فيهم كاملين. وهذا الفيديو هذا كاين اللي غيبغيني، كاين اللي ما غيبغينيش، وانا من هادشي كامل الصراحة ما كيهمنيش الناس شنو غادي يقولوا في هادشي هذا، ولا كيفاش جاتك دابا انت اللي كتفرجي فيه كيفاش جاتك، تعجبك هو هذاك، ما تعجبكش حتى هي راها هي هذيك. علاش انا كنهضر بالمنطق ديالي وبداكشي اللي كنشوف وبداكشي اللي عانيته انا وداكشي اللي داز عليا وبزاف ديال الحوايج. المهم انا كيف ما كتعرفوا عليا، عود بلا ما قلت انا عايشه حياتي tranquille دابا مؤخرا، بعد من المشاكل، ما باغاش نجلس كندير كل ساعة سيناريو، كل ساعة مسلسلات. بامكاني نجبد هذا المسلسل هذا حتى التالي حتى الاخر نفس، ولكن قلت لا يسرا، جلست شوية فكرت مع راسي، قلت غادي نخرج فيديو ونشرح لكم ونوضح لكم كل شيء واشنو في خاطري وشنو في عقلي. علاش؟ لان في الاول كنت ما عارفاش اشنو باغا، وكان واحد الصراع بين عقلي وقلبي وكلشي مخلط ليا، اشنو ندير ما عارفاش اشنو ندير، فهمتوا؟ ولكن دابا مثلا واحد الحاجة انا باغا نديرها، ولكن كنقول وكيفاش بهاد السهولة، زعما عادي، زعما عادي، ما يمكنش، ماشي بهاد السهولة. هادشي اللي كاين. المهم البنات، انا اخر مرة كنت درت معكم واحد الفيديو في هاد البلاصة en face معايا لو كانت تهضر، درت معكم فيديو كنجاوبكم على اسئلتكم. بزاف ديال الناس déjà كانوا كيسولوني يسرا واش ما غتصالحيش مع ماماك، يسرا علاش ما كتبغيش، علاش هذا. هاد المرة قررت باش غادي نجاوبكم على هاد السؤال. علاش؟ لان ديما كنتهرب وكنتجنب السؤال، لانه بالنسبة لي ما كانش عندي جواب يعني في هاد المرة كنت وجدت جواب في راسي، جاوبتكم. فاش جاوبتكم كلشي خدا الجواب ديالي على اساس راني باغا نتصالح وصافي، راني تصالحت صافي، اعتبروني، كاين اللي اعتبرني صافي مبروك الصلح. والله العظيم الا كاين اللي كيجي عندي يقول لي مبروك الصلح في انستغرام. ان الصلح، ان صلح، فين هو الصلح؟ انا ما كنشوفوش، انا لا اراه. المهم ما عليناش. دابا هذا الفيديو درتو باش ما نجلسش انا كنتلاعب بالنفسيه، لان انا من النوع اللي ما كنحملش شي واحد يتلاعب ليا بنفسيتي، وكذلك انا كيف ما كنبغيش شي واحد يتلاعب ليا بنفسيتي، ما نبغيش مثلا انا نجلس كنتلاعب بالنفسيه المتتبعين، بالنفسيه ديال الام ديالي، كذلك بالنفسيه ديال اي واحد. ما نجلسش كنلعب ليه بنفسيته ونديه ونجرجرو اليوم غدا وكيفاش، وكل ساعة ندير معني في العناوين، وكل ساعة معني في les vidéos، وكل ساعة نبين لكم الحب والحنان وكل شيء، ونبقى نلمع ونبين. ولكن اختي لا، انا الصراحة كيعجبني الوضوح وكيعجبني كلشي صافي. المهم انا هاد 3 ايام ولا 4 ايام اللي كنا كنهضروا فيها، ماشي زعما كنت كن partager معاكم داكشي وهذا، انا براسي كنت ما عارفه شنو كاين وكنت مدوخه، ولكن جلست شي شوية فكرت مع راسي، قلت يسرا اشنو باغا نتيا، انا غادي نهضر معاكم وغادي نقول لكم كلشي اللي في خاطري. المهم كيف ما قلت لكم فاش درت معكم ديك الفيديو كلشي اعتبر يسرا صافي راها تصالحات، ما كاينش نقاش في هادشي هذا. alors que لا، انا ما قلت لكمش صافي تصالحت ولا داكشي. علاش؟ لان الجواب ديالي كان باين وواضح. قلت لكم انا ماشي خايبة ولا قلبي من الحجر ولا باغا نتصالح. علاش؟ لان في الاول وفي التالي كتبقى مي. انا براسي راني فاش حملت وهزيت bébé في كرشي كنبقى نقول كيفاش هاد ال bébé هذا تكون لي هنا عظم بعظم وشعره بشعره وتبارك الله كتجيني غريبة. كذلك انا كنبقى نتخيل راسي كيفاش كنت انا في كرشها، كنبقى نتخيل بزاف د الحوايج ياك. ولكن هادشي كله كنعرفوه وكنقدروه، وانا براسي دوزتو، دوزت الولادة كيفاش كتكون، دوزت اي حاجة يعني لحد لهنا. مثلا ولدي في عمره 5 شهور لحد الان كلشي دوزتو، ولكن انا حملت بال bébé ديالي، انا ولدتو، كلشي كيبقى من مور الولادة كيفاش كتعامليه، كيفاش واش مثلا دابا انا كنشوف راسي واش نقدر نادي ولدي بنفس الطريقة اللي ادتني امي، كنشوف راسي لا ما نقدرش ناديه هكاك. مثلا واخا يكون عندي مشكل مع باه وراه كاين، ما نقدرش نستعمل ولدي قنطرة باش ننتقم من باه، ما نقدرش. انا عندي مشاكل في حياتي خاصة، عندي المشاكل ديالي وبغيت نساليهم من اجل ولدي، ماشي عاد نزيد نغرق ولدي في المشاكل. انا بالعكس بغيت نخلي علاقتي مع باه زوينة باش ولدي يكبر في حاله نفسية مزيانه، ولكن ما لقيتش معاه من وصافي. هادشي اللي كاين. اما راكم كنتو كتشوفوني كيفاش كنت كندير، كان بزاف د الحاجات ديال les gestes، ولكن ما كاينش تقدير عاوتاني. ولا بنادم ما الا كان حبيبك عسل ما تلعقوش كامل، ولا ما عرفت شنو كيقولوا لها، ما تاكلوش كامل. المهم ما عرفتش كيفاش نقول لكم. كنشوف راسي واش انا نقدر نعامل ولدي ولا نادي ولدي، كنشوف راسي لا. مثلا انا ولدت وحملت به، كلشي داز عليا العذاب، بزاف الحوايج كانوا مشاكل بزاف وانا حامله به، ولكن دابا منين ولدته ما نقدرش ناديه ولا شي حاجة. هادشي كامل انا كنقدروا انها ولدتنا، كنشوف بزاف ديال les gestes، ولكن انا كنقول لولا كون ما كانش غير هاد العامين التالية اللي دازت علينا خايبة ودازت عليا خايبة، نقدر نسامح وبعينيا مغمضين. ولكن اختي لا، راه واحد النهار عيطنا في التليفون وقلنا الا عندك شي حاجة سيري ديريها في الخفاء وفي السر، ولكن شنو تقال لينا؟ انا باغا نرجع هاد القضية قضية راي عام، بمعنى تساوي انا باغا نشوهكم، انا باغا نشوه صورتكم بزاف ديال الحوايج. شوفوا غادي نديزاكتيفيو ال mode ديال العاطفة والام وداكشي. انا براسي ام، انا كنهضر معكم عاوتاني بالمنطق والافعال، حيت كنشوف راسي ما قادراش ننسى، ما قادراش حاليا، ما قادراش ننسى. واش باغيين تشوفوني بامكاني انا نعنقني نعنقك وكلشي؟ دابا كتصيفط لي des messages هكا les stickers احبك وهاد داكشي كامل، ما عرفتش، ما قادراش نثيق. اول حاجة مثلا كتقول لي احبك، وانا وكيفاش كانوا الناس كيهضروا فيا، كيفاش كان عزيز عليك انت، اي واحد كيضرب فيا وكياكل في لحمي كيفاش كنتي كتحبي الانسان كيهضر فيا خايب. بالعكس كنتي الو عرفتي شنو دير اليوم، غتكتب على بنتي ودير. انا هادشي ما ننساش. كان شي واحد كينسى، انا ما نقدرش ننسى هادشي ما نقدرش ندوزو مرور الكرام. دابا هادشي غير اللي في اليوتيوب، شوية في اليوتيوب، شوية في هادشي هذا غير شبيشبات اللي نقدر نسى.